اوروبا نفسها تدور علي شخصيا على الاختبارات مالتي وما لاقيتني وين. شركاتهم الكبرى توقفت مال مجوهرات. يعني تعرف شنو؟ شلون عرفت اوروبا تدور عليه؟ اخي انت تعرف القيراط اللي زرع بيش؟ بس سؤال. إيه. انت شلون عرفت اوروبا تدور عليه؟ وفصيلة الماس اللي اشتغل بها هي غالية، سعر القيراط 15 مليار دولار، يعني يعادل خزينة الدولة 10 مرات. وش انت عندك هذا الماس ولا؟ اي، عندي المواقع مالتها، خاب ما تدري اللي بالعراق. وين المواقع؟ وما حد يقدر يمد ايده عليها. ليش؟ الله وكيلك ينضرب ينقتل خلاص، حتى لو رئيس دولة باوروبا، الا صاحبه الاصلي، الا هذا العينتين اللي قدامك. يعني بها اسرار، حتى عندي مخطوطات اللي تتحكم بامن واقتصاد اوروبا هم عندي، مستعد انا اسلم لهم اياه وخلاص كل شيء ينتهي. يعني لا الدولة تفيد المواطن. شلون؟ انا عالم مجوهرات. انت عالم مجوهرات. مجوهر. تخصص زراعة اللؤلؤه البيضاء اللي اختفت في عهد نبي الله.